Bonjour tout le monde dans cette nouvelle séance réservée aux élèves de la deuxième année baccalauréat, lettres et sciences humaines. Dans cette vidéo, on va parler sur la méthode de rédiger une production écrite et dans ce cas, on va discuter deux essentiels plans qui sont le plan analytique et le plan dialectique. Alors, avant de commencer la rédaction de notre sujet, il faut mettre en tête certaines étapes importantes. La première étape, c'est la dissertation, qui désigne déchiffrer bien le sujet et lire bien le sujet afin de dégager la consigne. C'est-à-dire, le sujet va parler sur quoi. إذا قبل ما نبدأ بالكتابة ديال الموضوع ديالي كيخصني نتبع مجموعة من المراحل، ومن بين هذه المراحل عندنا المرحلة الأولى، المرحلة ديال التفكيك، يعني كنقرا النص ديال الموضوع مزيان وبالتالي كنحاول انني نستخرج التعليمه، يعني شنو هو اللي مطلوب مني نهضر عليه في داك النص. طيب ملي كنستخرج انا ديك التعليمه اشنو كندير من بعد؟ je vais noter les éléments que j'aurai dans le sujet, dans le brouillon, et chaque élément doit être enrichi par des idées. بمعنى انني فاش كنعرف علاش غادي نهضر في هذا النص، دوك العناصر اللي كتكون منهم هاد التعليمه كنديرهم في الوسخ، وكل عنصر كنحاول نعطي عليه فكره ندعمو بافكار. ناخذ مثلا انا طلبت منكم تهضروا على لا بوليسيون، تهضروا لي على لي كوز اي لي كونسيكونس، طلبت منكم تهضروا لي على الاسباب ديال التلوث والنتائج ديال التلوث. اذا اش غادي ندير؟ عندي كندير واحد العارضه كنكتب فيها الاسباب في الوسخ، عارضه اخرى كنكتب فيها النتائج. في ديك العارضه فاش كتبت الاسباب كنحاول انني نعطي جوج ديال الاسباب، وكل سبب كندعمو بفكره. بحال مثلا كنقول مثلا السبب الاول هو الدخان ديال المصانع، غادي نهضر عليه. شنو هو السبب ديالو؟ غادي نهضر على هذه الفكره، نحاول انني نديفلوبي هذه الفكره. ونفس الشيء بالنسبه للنتائج، كنعطي واحد جوج ديال النتائج وكنحاول انني نديفلوبيهم. Bon, la deuxième étape c'est la construction du plan. Comme vous savez, dans la production écrite, il y a plusieurs plans selon le type de la production écrite. في البرودكسيون écrite عندنا بزاف ديال التصاميم اللي غادي نخدموا بهم، ولكن حنا في السنه الثانيه بكالوريا غادي نقتصروا على جوج ديال التصاميم qui sont le plan analytique et le plan dialectique. إذن هادو علاش غادي نقتصر. يلا بينا نكتشفوا اشنو كيعني لينا كل واحد. Comme vous savez, chaque essai se compose d'une introduction, développement, conclusion. يعني كل موضوع كيتكون لنا من مقدمة، عرض، خاتمة. Le plan analytique, qu'est-ce qu'il désigne ce plan, ou bien quelles sont les caractéristiques de ce plan? شنو هما المميزات ديال هذا لو بلان؟ كما كنشوفوا بين قوسين هذا لو بلان في عندنا العباره ديال دي باراغراف، سيتادير في هذا لو بلان كيكونوا فيه دي باراغراف، كيكونوا فيه فقرات. Bon, le plan analytique est généralement utilisé lorsque le thème représente un fait négatif, comme la superstition,
la drogue, la violence contre la femme, la délinquance, etc. L'analphabétisme. Le plan, ce type de ce plan fonctionne lorsque la question posée correspond à une question ouverte. بمعنى فهاد لو بلان كنهضروا كيطلب منا نهضروا على واحد الظاهره، وهاد الظاهره نهضروا مثلا على الاسباب ديالها، لي كونسيكونس، النتائج ديالها، لي سوليسيون، يعني نقدموا الحلول. هاد لو بلان كنسميوه حنايا اناليتيك، يعني لو بلان تصميم تحليلي. وهاد لو بلان كيكونوا فيه فقرات كما شفتوا معايا، دي باراغراف. كل واحد من هاد العناصر اللي غادي يطلب مني نديرهم في هذا الموضوع كيتكون من هاد العناصر، يعني كل عنصر غادي نخصص ليه فقره، لي كوز، لي كونسيكونس، لي سوليسيون. بارفوا غادي نلقى مثلا عندي الموضوع ديالي كيولي كيخرج ليا مثلا 3 ديال الفقرات ولا 2 ديال الفقرات في العرض. نشوفوا دابا لي كارactéristiques ديالو، مميزات ديالو. كيفاش كنبداو؟ Donc, l'introduction, qu'est-ce qu'on va faire? On va présenter la situation, c'est-à-dire introduire le phénomène, poser les questions. في المقدمة كنحاولوا أننا نعرفوا بديك الظاهرة ونقدموها، ومن بعد نطرحوا الأسئلة. الأسئلة نيت على حساب داكشي اللي عندنا في نص الموضوع. طلب مني نهضر على لي كوز، غادي نطرح أسئلة مثلا نقول ما هي الأسباب، كي سون لي كوز دو سو فينومين. طلب مني مثلا نهضر على لي سوليسيون، غادي نطرح حتى السؤال بلي كي سون لي سوليسيون. بون، دابا نشوفوا في العرض شنو كيكون عندنا. exposer les causes de ce phénomène, c'est-à-dire on va discuter les facteurs qui causent ce phénomène en donnant des exemples. اذا في العرض شنو خصني ندير؟ مثلا طلب مني نهضر على الاسباب، اذا كنعرض هاد الاسباب، كنقول شنو هما هاد الاسباب، وانا كنحاول انني نعطي عليهم امثله، ماشي نهضر عليهم بلا ما نعطي حتى شي مثال. مثلا سولتكم مثلا، قلت لكم مثلا لا دروغ، نهضروا مثلا على الانحراف ديال الشباب، لا ديلانكونس جوفينيل. طلبت منكم مثلا تهضروا لي على الاسباب، واحد غادي يقول لك مثلا غياب الدور ديال الابوين. اذا بين قوسين غادي يشرح، غادي يقول كيفاش غياب الدور ديال الابوين، يعني ما كاينش، ما حاضرش. يعني غادي يقول بان مثلا الاب كيمضي واحد المده في خارج البيت، يعني في العمل، وما كيكونش واحد الوقت فين يجلس مع الاطفال ديالو. الام وكذلك، الام ما كتقدرش مثلا تحكم في الاطفال ديالها، يعني هي كتجلس كتشوف التلفاز، يعني كتهتم بجوانب اخرى وكتهمل الاولاد ديالها. باغ اكزومبل، غير على سبيل المثال بحال هكا. يعني غادي نعطيو اوسي عندنا في لي كونسيكونس شنو غادي نديرو؟ اكسبليكي لي كونسيكونس، غادي نهضروا على النتائج، غادي نوضحوهم. On va parler sur les résultats de ce phénomène en montrant leur gravité. يعني غادي نهضروا على النتائج، غادي نحاولوا نبينوا بان هاد الظاهره العواقب ديالها، ودوك العواقب نبينوا الحده ديالها، بان دوك العواقب هي عواقب اللي هي وخيمه، عواقب اللي عندها تاثير كبير على هاد الظاهره. et après عندنا proposer des solutions possibles. فهاد proposer des solutions possibles مثلا طلبت منك تعطي حلول، اذا انت غادي تعطي حلول. وكيتبقى لنا اخر محطه وهي ديال conclusion، يعني ديال الخاتمه، اللي من خلالها on va donner un résumé bref pour ce que vous avez déjà discuté dans le développement. يعني غادي نعطيو واحد الخلاصه مختصره لداكشي اللي طرقنا ليه في العرض. اذا هذا اللي كيخص، هذا هو لو بلان اناليتيك. يعني هاد العناصر اللي كيكونوا عندنا في لو بلان اناليتيك، حتى هو كتكون فيه مقدمه كنعرضوا فيه ديك الدائره، وكنعطيو كنطرحوا عليها اسئله، وكيكون عندنا عاوتاني دوك الاسئله كنجاوبوا عليهم في العرض، وكنحاولوا في دوك الاسئله كل واحد نخصصوا ليه فقره، وديك الفقره يعني غادي يكون فيها مثلا غادي ندعموها بمجموعه من الافكار، مجموعه من الامثله.
Bon, on va passer à le plan dialectique. إذا إلا لاحظتوا هنا عندنا لو بلان ديالكتيك، عندنا هنا ان تكست. يعني لو بلان ديالكتيك ما كيكونش هو على شكل فقرة، كيكون على شكل نص. هما العناصر ديال لو بلان ديالكتيك. كيكون عندنا لا تيز، لانتيتيز، لا سانتيز. وهذا لو بلان ديالكتيك هو اللي كيتعطى غالبا في الامتحان. اغلبيه ديال الامتحانات كيتعطى فيهم هذا لو بلان ديالكتيك. يعني لا تيز شنو كنقصدوا بها؟ كنقصدوا بها الاطروحه، لونتيتيز نقيض ديال الاطروحه، ثم لا سانتيز هي التركيب. اذا نشوفوا الخصائص ديال لو بلان ديالكتيك. لو بلان ديالكتيك يعني كنطلب منك انك تعطيني الوجهه ديال النظر ديالك حول واحد الموضوع. باغ اكزومبل كنجي كنقول لك مثلا l'argent fait-il le bonheur؟ هل المال يحقق السعاده؟ يعني غادي تجاوب انت في النظر ديالك. دونك المنهجيه باش كنخدموا بحال هاد المواضيع في الاول، يعني في التقديم شنو كندير؟ on va donner une définition au sujet. يعني كنعطيو واحد التعريف لذاك الموضوع. مثلا لا فيولونس، غادي نبغيو نهضروا على العنف، اذا غادي نعرفوا شنو هو العنف. لا فيولونس est le fait de traiter quelqu'un avec brutalité. مثلا لا تيز هي ديك الفكره اللي طرحت لينا في نص الموضوع، غادي نحاولوا حنايا نهضروا عليها. مثلا انا بغيت نهضر مثلا على العنف، واحد قال لك ولا عقوبه ديال الاعدام، لا بين دو مور. واحد قال لك مثلا في الموضوع، نص الموضوع قالوا بان عقوبه الاعدام هي واحد العقوبه اللي ايجابيه، كتقلص لنا النسبه ديال الاجرام في المجتمع. هادشي اللي كيقولوا شي وحدين. شنو هو النظريه ديالك؟ اذا انا شنو كندير؟ كنحاول نهضر على يعني على الراي ديال دوك الناس، داك الراي اللي تطرح في نص الموضوع هو اللي كنقصدوا به هنايا لا تيز. illustrer le point opposé، كنقول بان عقوبه ديال الاعدام هي كتقلص لنا في النسبه ديال الجريمه، هي والنسبه ديال المجرمين، كتعطيهم دروس، ما كيوليش واحد العدد كبير ديال الاجرام ما كيوليش كيتزايد، بالعكس كينقص بحال هكا. ولكن من بعد كنعطي عليه الراي ديالي انا بواحد الطريقه اخرى اللي غادي نطرقوا ليه هنايا، اللي هو l'antithèse. L'antithèse c'est donner des arguments contre la thèse illustrée. يعني كنعطيو افكار حجج ضد هاد لا تيز. ماكسيموم كنعطيو 3 ديال الحجج، وهذوك 3 ديال الحجج كنعطيو عليهم امثله. ممكن دوك الامثله يكونوا على شكل دي بروفيرب، يكونوا على شكل حكام، يكونوا على شكل قوله، يكون على شكل احصاء ستاتستيك. اي ابري كنعطي واحد لا سينتيز اللي هي واحد الخلاصه لهذا الشيء اللي قلنا، واللي من خلالها مثلا كنحاول انني établir une vérité moyenne plus nuancée، اللي كنحاول مثلا نعطي عليها الراي الشخصي. كنقول مثلا انا كنتفق انايا مثلا مع هذا الطرح نظرا الايجابيه ديالو اكثر من السلبيات ديالو. صافي personnellement je pense que cela مثلا بحال هكا اللي قلت دابا. اذا هذه هي المنهجيه باش كنخدموا لو بلان ديالكتيك. ردوا البال راه بحال هذا لو بلان هو الغالبيه اللي كيتحطوا في الامتحانات كيكونوا على اسئله، او عفوا الغالبيه ديال الاسئله اللي كيتحطوا في الامتحان كيكونوا على هذا الشكل، يعني كيستعمل معاهم لو بلان ديالكتيك. اذا اللي عنده شي سؤال ولا عنده شي حاجه يوضع لنا التساؤل ديالو في الاسفل، وان شاء الله مازال غادي نخدموا نماذج اخرين باش غادي توضح الصوره. وشكرا على المتابعه ديالكم وعلى التفاعل ديالكم.